La famille، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حكيولي على ال vase la famille، حكيولي على ال vase اللي هبل السومة تاعو راهي باطل. طلعوا la famille، طلعوا شوية، نبدا لكم direct. طاقيوهم كاع اللي حب الديكور غير طاقيوه. ها يا جماعة الديكور طلعوا لنا صح. طلعوا طلعوا la famille، vase بزاف شباب والسومة هبال، السومة مش normal. كاين اللي يخدموها معانا من قبل، كاين اللي يدوها علينا من قبل، عنده بزاف شوية. السلام ورحمة الله عليكم السلام. هذا live direct شغل عفوي هكاك، على السلامة، الله يسلمك، عفوي مباشرة هكاك بدون مقدمات وما درنا له والو. هيك قبل كنت جايز درت live. صح la famille، طلعوا لي طلعوا لي. هاد ال vase بزاف شباب والسومه تاعو راهي باطل، هادي السومه تاعو هبال. هذا شغل جايب la résine صحيح خير من السيراميك وشباب، ديكور بزاف شباب. surtout هادو، surtout هادو على la famille بزاف شباب. voilà نطلع ال moral شوية. ان شاء الله نطلع ال moral يا ربي، دعونا برك، هذا ما كان، دعونا ربي يفتح علينا وعلى جميع المؤمنين. صح la famille، ها la famille نطلع ال moral بال live و les promos هادو ما يطلعوا لي ال moral. كي تكون سلعه ما كانش يحبط لي ال moral، مولي ماشي مليح، ما كانش les promos نعيا. عباك شغل كي يكون برومو شابه هكا نبدا نطلع، يطلع ال moral، تزهى الحالة bien انتي. mais كي تكون الحالة ما كانش les promos ما درنا والو. صح ندخلكم direct في les prix زعما ولا كيف؟ صح تبعوا معايا مليح la famille، وجدوا capture d'écran كالعادة، وجدوا capture d'écran و capturer واش حكم حابين، ومن بعد les prix دوك نقول لكم direct مباشرة. صح la famille، هاي هذا شوفوا هذا بزاف شباب. هذا شغل جاي شغل كي شغل جاي حجره marbrée عفسه هكا بزاف شباب. هو كاين هذا ال moyen كبير وهذا صغير ديالو، ها بزاف شباب la famille. حطوه ديكور وحده منا وحده منا في الصالون في ال hall، ما غلاو بزاف. واش هو السبب؟ السبب ما كاش l'importation، ما تدخل سلعه، عندنا 3 سنين ما دخلت السلعة راهي خلاص. والصحاب اللي احتكروا المنتوجات راهم يزيدوا باينة. على كل حال هو هذا قانون السوق، هذا شغل هذه قانون السوق يرجع لهاد العفايس تاع قانون العرض والطلب، بلا ما ندخلوا في التفاصيل التحليل الاقتصادي والصوالح. كاين طالب بزاف وما كاش العرض، تسمى السعر يطلع باينة في كل المنتوجات هذه، ماشي غير في المواعين. حنا السلعة ما كاينش، تسمى السوم ماشي غير تطلع، ولو كان يريحوا هكذا تزيد تطلع اكثر واكثر. والله يجعل الخير. هكا la famille حنا والفنا les promos الله غالب. صح هذا وهذا بزاف شابين. عندكم هذا، هذا جاي شغل جاي ب la résine عفسه هكا راسي تاع المغارف noir ال doré مازالو كاين ال vert واقيلا. دوك نصور لكم المغارف. صح المغارف كاين بزاف les modèles، دوك نصور لكم كامل les modèles. صح la famille نبداو ب les prix direct، نعطيكم les modèles. المهم حنا صولديناهم، جبناهم لكم solde بزاف شباب، ماشي برومو هادي solde، parce que هادي خلاص المنتوج خلاص stock هذا c'est bon. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صح طلعوا لي شوية، زيدوا طلعوا شوية، راكم ضعاف بزاف. و partagez، ما كمش كاع تبارطاجيونا la famille، ما راكمش كاع تبارطاجي، ما كمش تهالين فينا بال partage. Bon هذا ال vase تاع 18500 راهو disponible، اللي كانوا يحوسوا عليه 18500 راهو disponible. هذا هو ال noir 18500 هاوليك تاع الفخار، ويجي مسبوق كحل بال doré، واعر بزاف شباب. 18500 هاوليك، ديروا capture d'écran. الحجم تاعو هاوليك في يدي، شوفوه متوسط، هاوليك متوسط. صح la famille 18500 18500 بزاف شباب. وجبنا له même la tige تاعو، كاينه واحد كوزين برعاية promo vaisselle. الراعي الرسمي للكوزينات. صح la famille، شوفوا هاد la tige، la tige هادي باطل 25,000، هكا واعرة بزاف، شابة les couleurs فيها. صح ندخل لكم direct انا خلاص، ما c'est bon، les couleurs disponibles la famille. ها شوفوا قد منها، هاي لك حبة تاع carrelage فيها واحد ال 40 على 40. شوفوا قد منها، هاي لي هاملك 25,000. اللي عنده vase حاب يعمرو يضرب هذه tige بزاف عليه، 25,000 la pièce، راهي سومة هبال تاع الهبال تاع الصح. صح هادي شوف par exemple نحكمو vase هكذا. صح la famille، ومن بعد نتوما commentيو ليا. 18,500 plus 25 شحال؟ 43,500. كي مليح خويا، ها simple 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 clarinette. ها 25,000 هادي، 18,500 هادي. ها سهلة مهلة. ها ما عجبتكش la couleur هادي نبدلو لك la couleur. voilà، ها 18.5 plus 25,000، سهلة مهلة. حنا عندنا الحساب سهل، اسهل حاجة هي الحساب. voilà صح، اروحوا لي منا. bon la famille، ها يا la famille، يا la famille، les prix والله ما قدرت نقول لكم. نبدا لكم بهذا، هذا اللي باين 80,000، زوج 150، 75,000 باطل تاع الزجاج، تاع الزجاجة ولا غير يدير كثر، تاع الزجاج transparent ماشي كاع شباب يدير كثر. زوج ب150، زوج ب150. تحبوا ديروا la tige ديروا la tige، عندنا la tige. ها كيف كيف، ها قلت لكم غنقلشكم بالديكور هاد الايامات يا اخي، قلت لكم. المهم la tige نتوما دبر راسكم، هذا يتحط فارغ، انا جاب لي ربي هذا يتحط فارغ خير ما ديروا la tige. هذا ال vase كامل يجي ديكور تاع باش ما يجيش فيه la tige، ما ديروش فيه tige هذا، خذوا رايي ما ديروش فيه والو، مسحوه وحطوه. شباب شباب شباب، طبسي تاع الجواز ما عندناش. صح قلت لكم هذا capture d'écran la famille، 80,000، ها ما يتكسرش، 80,000، زوج ب150. صح عندنا هذا 90,000 ماشي 100,000، هذا كبير 100,000 ماشي 130,000. هادو les prix درتهم دوكا راني درت كي يطلع لي شوية مورا راني نقصت لكم فيهم. صح 100,000 هذا الكبير 100,000، هذا 90,000، ها 75، زوج ب180، زوج ب150. صح la famille، هذا 140 كبير كاع، هذا 130. صح ارواحوا معايا، هذا كبيرة 90,000. صح هذا 90,000، هذا هاولي 70,000، هذا 70,000، هذا 70,000، هذا 80,000. كاش كاع مية وعفسة هكذا 150,000 ما كاش. صح هذا كاين كبير ها ويطيح واقف la famille، حاله يتريب la famille، انهيار الاسعار وانهيار السلع. ها ان شاء الله يا ربي. هذا 80,000 زوج ب150، وهذا 70,000 زوج ب140. هاوليك 80 و70. صح 70 80. كاين الكبير هذا تاعهم، تحبوا تزيدوا ال troisième الكبير تاعهم 90,000. صح la famille. واش عندنا تاني؟ عندنا هادو هما اللي كاين disponibles دوكا. صح capture d'écran، ال live راه عندكم و les prix راه عندكم. الصوت راني زايدين، الصوت رانا نهضرو ما على باليش، الصوت ماشي من عندي. l'essentiel هذا مع ال support ديالو كالعادة 45,000 support، وال vase تاع سيراميك هذا يطيح يتكسر هذا. صح bon واش نكمل لكم؟ 25,000 راهو دخل، هذا 20,000. كاين هذا فيه الصغار هادو ما شابين، 15,000 هادو، ها صغيورين، ها نشوفو في يدي، هاملي les bibelots هادو شحال صغيورين la famille، شوفو في يدي مليح. صغيورين 15 mille. صح، support balai disponible 15 mille. هذه الشمع فيها 16، دير 78 الف، طيح لكم واحد 3000 الحبه. هذه تعطي ال reflet، تشعل من الداخل، دير 150 الف. la famille، partage partage partage. صح، هذه تشعل من تحت، بس قفله تشعل، سيراميك بزاف شابه، كاكتيس، دير 19800، 19800 تاع فرنسا. la famille، هاي تنحي غير هذيك وتعبس قفله تشعل. guirlande هذا 100,000 ميو. صح، الشمعة تاع ال sable هذه 29 200، راهي قريب تخلص، غير profitez. ها واش قعد لنا، هذيك شويه، هذيك الباليطه وهذه. صح، واش عندنا تاني هنايا؟ هذه électrique، السعر تاعها 29 mille، 29,000. guirlande doré و noir 97,000 ويجوز 97,000. صح، bon، واش عندنا تاني؟ عندنا هادو زوج ب200,000. ال vase 18 5 هضرنا عليه، profitez في هذا، غير ديو هادو. هضرنا سيليكون راهو 20 mille disponible، تاع 20 mille disponible، يدخل ال four هايل، يطيب fort. صح، هذا set deux tables 12 500، زوج 76,000، 76,000. هام les couleurs disponibles، شابين بزاف هادوما، كانوا يديرو 25 mille، 25,000. هادو les couleurs اللي كاين disponibles، 76,000، profitez. صح la famille، اروحوا لي منا. هادي اللي فيها أربعة وال support 68,000، قريب تخلص، اللي ما داوش منها غير يدو. هادي فيها أربعة، هادوما les spatules وال support. صح، هذه 110 الكبيرة، 95 الصغيرة. هذه راهي 79,000، قلت لكم ذاك النهار راهي 79,000. هذه ال bleu gauloise راهي 79,000، profitez فيها. صح la famille، هذه 98,000. هاد les promos لا مازال تشوفوهم، غير profitez. فوانيس الله يسترك وريهم لنا. الفانوس الفانوس الفانوس، خلاص لنا. على كل حال دخلنا هذاك الفانوس يا صفيا كيمو وراه هذه كنت نصور فيها، نجيبها من دوك فوق. وين نصور هذا؟ وين نصورو؟ صح، هذه 190 تشعل لهنايا بالزجاج، هذه تشعل لهنا. صح la famille، هذه راهي 138 هكذا. هذه في رمضان في الطابلة، الله الله بالشمع. كاين تاع ثلاثة وكاين تاع أربعة هكذا، كاين تاع أربعة هكذا وكاين تاع ثلاثة هكذا، كبيرة 138. هذه ترموس راهي 168,000 تاع لترا، كبيرة بزاف شابة. بيبيات بيبيات ما بقاتش بزاف، بقات يا ربي حبات، اللي ما داش حبات الاخرين غير ي profiter. 1960 هادي plus هادي sept و sept، 7 لترات و5 لترات. هاي لي بزاف شابة هادي، هادي واعرة هادي. شوف تشعل هنا، هاي لي كما راكم تشوفوا فيها هكذا نجمة وهلال. هادي راهي 95,000، هادي كندير حتى 160 150، راهي 95,000 برك، profitez في هاد العفايس. هادي تاع CH 24500، راهي جملة دير 24، جملة راهي دير 24، حنا راهي عندنا 24 500. هادي plus هذا plus الكسكاس. طباصة في الجو، طباصة كاع ما عندناش الاخت، طباصة حكاية قديمة، ما تزيدوش تخصوني عليهم، صاي كي يولوا normal نهضروا على طباصة. la famille برك، حنا ملاحظة برك، حنا اللي تشوفوا l'historique تاعنا هذاك ما تزيدوش تشوفوه، شغل اما عباد بزاف يشوفوا تاريخ قديم، يجيبوا لنا les vidéos عندهم 4 شهور 5 شهور، ولا تصاور عندهم 4 شهور 5 شهور. حنا يا ربي سمانة ما كاش سلعة، حنا يا ربي سمانة ما أدراك، شهرين 3 شهور 4 شهور كاش. و يقول حنا شفنا les services، حنا صح كنا نخدموا service، حنا رقم واحد في ال service راكم تعرفوا، والزبائن القدم تاعنا على بالهم شحال عندنا من service، شحال عندنا موديل تاع service. كي تدخل الحانوت شحال تلقى من موديل تاع service، كي تدخل المحل promo vaisselle رقم واحد في ال service. mais نخدموا les promos، دوك ما كاش les promos في ال service ما نخدموش، هذا ما كان شغل par principe برك، ما نقدروش نجيبوا حاجه ماشي سومتها، logiquement ماشي سومتها. درت عليكم commande بعتولي اختي شويه la charge، عاودي تبعتي، عاودي ابعتي لنا message، انا نوجدها لك، ماشي problème، انا نوجدها لك. راني انا في خدمه التوصيل، ال service تاع livraison راني تلقاوني انا. صح، هاد الايامات راني انا، صح، service livraison تلقاوني انا، تهضروا معايا direct. صح، 38 ما يدخل لل four. صح. هذا بزاف شباب، profitez فيه. 38، هذا 20 mille، 20,000، راه 22، راح نديرو دوك يجوز لكم 20 mille. صح، واش عندكم تاني؟ هام les céramiques اللي كاين، شوف هذا 31 mille. عندكم سكريات، كاين بزاف les trucs لهنا. هاد السيراميك بزاف شباب، مكسرات عفايس هكذا. عاودي بعث لنا message برك، يطلع ال compte تاعك نبعثوها لك اختي. صح، عندكم هاد les papillons 18,500، 6 ب 110,000. عندنا les cœurs هادو 28,000، les cœurs صغار شابين. هذا ال bol تاع الاحمر، ال bol هذا rouge، ال bol ال rouge هذا 25,000، يدخل micro-ondes، يدخل ال four، بزاف شباب هذا. صح، bon، واش عندنا تاني؟ عندنا les cœurs هادو الكبار، شباب بزاف هذا، même فاكهة saladier، بزاف شباب هذا، يدير 88، 88. صح، les ardoises هادو ما بقاوش بزاف، بقات هاد شويه، يديروا 12,000، كانوا 10,000 واحد الوقت، واحد الوقت دوكا هادو 55,000. بزاف شباب بزاف شباب. صح، presse BBF واعرة هادي، presse لقطة، presse هذا شباب. انا شخصيا عجبني عجبني عجبني، 360 original BBF، شباب تاع الزجاجة هنا، تاع الزجاج. اللي عنده les indiens يخطيك منه، اللي عنده les indiens لا لا. هذا trois tasses يدير من 360,000. صح، عندنا هذا تاني الشباب، هذا en plastique، معليش، هذا اللي عنده les indiens normal عادي. صح، هذا يدير 295، 295 في ال six tasses. صح، وعندنا في trois tasses، trois tasses normalement 275 في trois tasses. صح، ماشي sûr mais normalement هكا. طاس تاع اللبن تحقوه في رمضان 98,000. عندكم ال doré هذا 120 mille، décor en même temps طاس تاع اللبن واعر شباب بزاف. صح، في ال six tasses و 195 في ال trois tasses. هادي بزاف شابه تاني، حاجة original. presse cocotte نجيبو original حنا la famille، presse cocotte ما تسقسوناش على ال matière ولا واش كاين، ما تسقسوناش على la qualité، la qualité ما تسقسوش عليها، خليوها à part، خليوها علينا la qualité. هذا يسخن فوق النار ويحمل السخون، 128 mille. وعندنا الكبير ديالو 147,000، هذا 1100 وهذا 1500، هذا لتر ونص وهذا 1.1 لتر. صح، عندنا هذا 365 كيف كيف. ménagère هذه غير profitez، هو 290، راهي rose، بيضاء، كحلة، غير profitez فيها. 24 pièces، ستة المغرف ماكلة، ستة مغرف dessert، ستة les fourchettes وستة امواس بال support تاعهم، 295، 290، profitez. هذه راهي 295 كيف كيف، هكذا فيها les tiroirs هذوما. هذا شحال عنده مدخل؟ 68,000، سعر قديم تاعو، القديم تاع بكري ومازال 68,000، هذا غير profitez. صح، هذا هذه بزاف شابة 290، هذه 295، هذه normalement 330. صح، هادو تاني بزاف شباب. هذه السعر تاعو ماشي 45، غدوة نصوره لكم بال prix. هذا يجي فيه هكذا ثلاثة، غدوة نعطيكم ال prix تاعو réel. normalement 100 عفسة نسيت والله ما على بالي، mais قل من هاد السعر normalement. صح، هذا اللي ينشف يقطر سما يقطروا عليه، هاو يجي متقوب من فوق، هذا هضرت عليه في الفيديو البارح، هاو ليك متقوب من تحت. هنا ديروا المغارف، ديروا فراشط، ديروا مواس، كي تغسلوهم وتخلوهم يقطروا هنا تجبدوه هكذا كي تنشفوا. صح، هذا même les dentifrices يصلح بزاف عفايس. صح، يدير هذا 73,000 normalement، 73,000. صح، هذا 148 mille. هذا مع هذا سما كيف كيف سعر، هذا هو 148 وهذا 148 تاع les épices بزاف شباب. عندكم هذا 84,500، هذا porte-cuillères هاوليك بزاف شباب، هذا تاع المغارف اللي هضرنا عليه. صح، كاين الزجاج منه شوية، هادو هما. قرعه هادي تاع الحليب تاع الشربات، هادي في رمضان مليح، هاي ليك تفتح منا ولا منا كيما حبيتو. تحبوا تفتحوها هكذا. تحبوا تفتحوها هكذا. هاي ليك، ها فيها الفلتر تاعها، فيها الصفايه تاعها، هاي ليك بزاف شابه، هاي ليك فيها فانوس هكذايا وفيها هلال ونجمه. المهم 48,000 ترفد لتر ونص، 48,000 بزاف شابه. صح البلاره لي مينارك هادية 36,000، السعر هبال تاع كيلو، تاع كيلو. صح مكتوبة تي ها ريس. هذه صال ملح، coffee قهوة، وكاين sugar normalement، كاين باستا، كاين سكر، كاين عفايس هكذا، كاين منها. المهم 36,000 راهي السومة هبال تاع الهبال، بزاف شابة. هاي صح هادي 25 تاع كيلو زيادة، صح كيلو زيادة 25,000. هادي 45 فيها ال poignée 45,000. هادي دير 26,000، هاي ليك صح. عندكم هذا يدير 22,500. هذا هاوليك يرفد كيلو بزاف شباب، يتحل هكا ولا تنحو ال bouchon كيما حبيتو. هادي تاع كنت تعرفوا تاع البقوليه تاع الدستوبيا حمص، ديروا فيها هاد العفايس. صح هادي كبيرة كاع تاع 2 كيلو 66,000، وتاع كيلو 55,000. بزاف شابين. صح قرعة تاع ال vinaigrette هادي 29,500، ترفد نص لتر صغيرة شوية، تجي فوق طابلة زيت vinaigrette. هادي 25 25,000، 38 33. هادي 69,000 تاع الفلين، ترفد لتر وشوية ونص. هادي 25 قرعة تاع حليب تاع شربات كيف كيف، السيليكون هادي تغلق من فوق. صح وكاين هاد الموديل 25 كيف كيف، هايليك فيها هاد الموديل وفيها هاد الموديل. صح بزاف شابين هادو، راه هضرنا عليهم c'est bon. صح عندكم هذا او ال live تاعي حابس، ما على باليش est-ce que يمشي ولا حابس، باش نكمل ولا ما نكملش ما على باليش. الا كنتم تشوفوا في ال live قولوا لي، ما على باليش كومونتيو لي ال live راهو حابس. صح انا نكملو ومن بعد نشوف. صح هذا اللي يخلط vinaigrette ال jus فايز jus pressé، هذا راهو disponible 48,000، بروفيتيو فيه. صح هادي la sous-tasse الحمراء، ال sous-tasse الحمراء مع الفنجان 110,000 disponible ثاني. هذا بزاف شباب بروفيتيو فيه، هاوليك 110,000 تاع قهوة حليب تاع تيزانة تاع اتاي. صح bon واش كاين تاني؟ هادي 12,000 تاع البن شبابه وقته. هذا كيف كيف تاع البن 12,000، كيما هذا شباب تاع البن كذا منا فايس هكذا اتاي تيزانه في الليل في السهرة شباب. طاجين نروح لهنا. طاجين هذا 23,500 فيها les couleurs. وعندنا هذا تاع ال bol هذا 26,500 بزاف شباب. هذا ال live راه حابس عندي، ما على باليش شنو يمشي عندكم ولا واش يمشي. هادي 19,500 وكاين هادي 19,500، فيها rose و rouge، فيها rose و rouge كيف كيف. وكاين هادي الورقة 20,000 تدخل لل four، الوريقه 20,000. صح la famille. المهم كاين بزاف عفايس ما نقدرش نوريكم كلش. دخل هذا somnifère 3 zones راهو disponible، راهو disponible 530، فيه 3 صوات، فيه تاع ال jus وفيه ال hachoir تاع البصل واللحم وفيه تاع les épices ولا قهوة ولا عفايس. هذا 160,000 165,000 بروفيتيو فيه تاع كاطو بزاف شباب. صح هادو les porte-gâteaux disponibles ثاني. هذا 3 pièces 190,000. Bon la famille تهلاو لي في partage في ال partage. صح la famille ال live راهو حابس عندي، ما على باليش est-ce que راهو يمشي عندكم ولا ماهوش يمشي. المهم normalement هادو هما السلعة اللي كاين، مازال ما وريتكمش من هيك المغارف والعفايس هادوك بالك غدوه الصباح ندير لكم live عليهم، والكاس وحده وكدا والقدور. تهلاو لي في ال partage وما تنساوش برك commentaire شباب و les j'aime ما تنساوناش هكذا la famille. تهلاو لي في روحكم بزاف، يعطيكم الصحة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.